باتنا بلاد الاحرار، هي بلاد الاحرار، هي باتنا رجال خرجوا فرنسا. البزاق خرج لي يا البزاق خرج لي. باتنا خرجت فرنسا. شاوية الحرار، شاوية. شاوية شاوية. وانا اللي شاوي والله لا، والله لا شاوي. والله لا كارثة يا والله، بدلتوا بربنا، والله بهدلتوا بينا. صدق او لا تصدق، زدتوا رجعتوا عرب العقلية تاع الرئيس، ديروه في كادر وتبوسوه. هاي في الصورة هذه أوضح، هاي في الصورة هذه أوضح. تبون تبون السوفاج. والله يا تبون الله نستعرف بك، غير حشيتها لهم والله الا دخلته لهم يا تبون. الشاويه راك دخلته لهم، حشيتها لهم، ولاو يعبدوك في الجزائر. انا حسبتهم كانوا غير في تيك توك برك يقولوا تحية طبون. انا حسبتها غير في تبون في الاخر برك تحية طبون هذه. راني كيعبدوه صح، يعبدوه صح. صدق ولا تصدق. يا سيد الرئيس نهضر معاك، انا ام عاوز شهر، انا مش ربي يجيب لي ولدي، انا نخاف حتى ندخل داري نلقى روحي وحدي، عاوز شهر، انا ام، ها انا ام، ها انا ام، انا ام، انا ركعت لك، انا ركعت لك، نركع ربي نركع لك انت، عاوز شهر، انا ركعت لك. قلت له نركع للرب ونركع ليك تا. يسمى حنا طلاين هذوك نقول لهم كفار ولا واش؟ سما طلاين كفار؟ مش كفار طلاين، عليه كفار، وش جيبهم كفار؟ عباك طلاين انا واش يقولوا؟ واش يقولوا طلاين؟ يقولوا عيسى ابن الله، هكا يقول لك الاله ثلاث، هم يقولوا الاله ثلاث، الله وعيسى وما عرفتش هو الاخر وجوده هذا تاع الملك هذا ما عرفتش، فهمت؟ وش الفرق بيننا وبين حنا طلاين؟ كاين فرق هكا. المراة شاهده من عندنا هذه، المراة شاهده قالت لك يا سيدي، قالت له تبون انا نركع ليك تا ونركع، فهمت؟ يا وعندنا احنا نركعوا حنايا الركيع direct، الركيع direct في الجزائر. هاي من عنابه. يا سيد الرئيس، يا سيد الرئيس نهضر معاك، انا ام عاوز شهر، انا مش ربي يجيب لي ولدي، انا نخاف حتى ندخل داري نلقى روحي وحدي، عاوز شهر، انا ام، ها انا ام، ها انا ام، انا ام، انا ركعت لك، انا ركعت لك، نركع ربي نركع لك انت، عاوز شهر، انا ركعت لك، جيب لي ولدي، انا اللي طلبت الكبده دايما، انا ركعت لك، نركع ربي من بعد. على بالكم هذه المراة واش صرا لها؟ هذه عندها ولدها حرق مسكين. انا ماشي نهضر على المراة قاعد نعاير في المراة، مانيش نعاير في المراة، المراة مسكينه زواليه، الكبده تاعها تقطعت. هذه اللي راكم تشوفوا فيها ولدها راه في السجن في تونس، اللي قال عليهم الرئيس هذا تبون السكارجي ال voyou هذا، واش قال؟ قال لهم عليكم ان تفتحوا المعابر امام التوانسة وتخليهم يدخلوا ويخرجوا كيما يحبوا، بدون dérangement، فهمت؟ بدون dérangement. والجزائريين اللي في تونس منذ أعوام، وهناك المئات من الجزائريين في تونس، في سجون تونس، ظلما وبهتانا. يا نقش، يا بطار، يا تبون الفايح، يا راجل الزهرة الخانزة، يا راجل، يا راجل. على بال كاين مئات من الجزائريين ماشي في السجون المغربية، ما كان حتى جزائري في السجون المغربية، كاين في السجون التونسية جزائريين حاولوا الهرب من الجحيم تاع الجزائر نحو أوروبا، نحو إيطاليا. تم القبض عليهم في تونس وفي السجون لمدة أعوام، وراهم في السجون التونسية. وانت يا كلب تقول لهم خليو التوانسة يدخلوا libre. انا مانيش ضد يدخلوا التوانسة يدخلوا libre، يدخلوا، حنا ضد الحدود اصلا ما بين تونس وما بين المغرب وما بين الدول كامل تاع شمال افريقيا. حنا ضد هذا الشيء، ضد هذه الحقره اللي راهي صاريه في شمال افريقيا. ولكن توصل درجه ان الناس ولات تعبد فيك على جال باش تتدخل في القضية تاع خاوتنا المسجونين ولادنا. طفل صغير مسكين، طفل صغير حاول الهرب الى ايطاليا، حكموه التوانسة، راه مول الكبده تاعها تحرقت، ولات ركعت لك يا بطار، هبطت المراة وركعت له اخاوتي بالفيديو، مراة من عنابه ركعت له. التبون الفايح هذا اللي راكم تشوفوا فيه، وصلوا الناس يعبدوهم. انا jamais شت طلياني يعبد في مسؤول هنايا، jamais شفتها. شوفوا وين وصل الشعب الجزائري امام العالم. الفيديو هذا دار العالم. يا سيد الرئيس، يا سيد الرئيس، نهضر معاك. راني ام عاوش هرب، الله وجه ربي يجيب لي لولدي. راني نخاف حتى ندخل داري نلقى روحي وحدي. عاوش هرب. راني ام، ها راني ام، ها راني ام، راني ام. انا ركعت لك، انا ركعت لك، أنا ركعت لك. ربي ركع لك انت. عاوش هرب، انا ركعت لك، جيب لي ولدي. انا اللي قمت الكبده تاعي، انا ركعت لك، ها نركع ربي من بعد انتيا. جيب لي ولدي، سمع بيا، جيب لي ولدي. انا كي ندخل دار انا عايشه وحدي. اولي بالي لي داري، عمر لي داري. حني عليا يا سيد الرئيس، حني عليا يا سيد الرئيس، حني عليا يا سيد الرئيس، حني عليا. ابعث لي ولدي نتحسنوا سيد الرئيس. انا قاعد نهضر مش بالي قلبي. حني عليا يا سيد الرئيس، جيب لي ولدي. والله العلي العظيم شي يضحك وشي يبكي. وش صرا فيكم يا les Algériens؟ وش صرا فيكم؟ وليتوا عبيد عالميين يا ربك، وليتوا مشهورين، ولات الجزائر بلاد العبودية يا زب. رخصكم اكثر من بوتفليقه هذا تبون، جعلكم اسفل السافلين، جعلكم تحت. ماشي صباط، ماشي صباط هكا باش ما تزيدوش كنتوا تضحكوا على مراركه. هذا وربي سبحانه خرجها فيكم يا زبي، هذا ربي سبحانه خرجها فيكم. انتم عدتوا تركعوا، تركعوا ماشي للصورة تاع الرئيس، تركعوا لل cadre، cadre تركعوا له. علاش؟ على خاطر رخصكم، رخصكم. وليتوا تهزوا الكادر تاعو وتحتفلوا به. وين؟ في باتنا، باتنا بلاد الرجالة اللي كانوا يجاهدوا ضد فرنسا في 1950. اليوم الباتنيه واش ولاو؟ ولاو اكبر قواوده في العالم، ولاو بهدلوا بربنا عالميا، عالميا بهدلوا بربنا الباتنيه. وانا من باتنا، دين الرب، انا من باتنا، انا من مروانه، بهدلتوا بربنا عالميا. يا خاوتي الباتنيه، هذوك المرخص، روحوا لربهم ديروا معاهم حل، روحوا ديروا معاهم حل. اني راح نحرق روحي، ماهوش راح نقول، اني ماهوش راح نقول. خليتوهم دين الرب، داروا تصويره تاع تبون في كادر ويقولوا الله اكبر، الله تبون اكبر، ماشي الله اكبر، تبون اكبر. وين وصلتونا؟ الله يسمح اللي كانوا يعبدوا في بوتفليقه يا دين الرب، الله يسمح اللي كانوا يعبدوا في بوتفليقه. بهدلتوا بينا، صبحت الناس تعبد في تبون اليوم، صبحت الناس تعبد في تبون. وينكم يا الباتنيه؟ وينكم يا زب؟ وينكم يا دين الرب؟ رئيس كيما هذا بهدل بيكم، رئيس كيما هذا فايح، فايح، راجل الخانزه، راجل الزهرة البواله، خلا عدتوا ديروا له كادر وتسلموا عليه. فايح voyou ما يعرفش ربي، ربي ما يعرفوش، الاسلام ما يعرفوش هذا الفايح. ها انتم ديروا الكادر النمي وتلحسوا الكادر الزبل. كون جا تبون يخرج لسانه تحط لسانك في لسانه ودين الرب. ديروا la limonata، قالها الطلياني، la limonata ديروا. نعم انها الكارثة الكبرى، انها الكارثة الكبرى. ما تحشموش يا زبي، ما تحشموش. شاويه وحنا الرجال حشاويه، ولا تقولوا ذلوا، يا يقول ذلوا وقول رخصوا وقول طحنوا وقول مش نحكي على الرجالة، ما نحكيش على الدارقات. كاينين رجال يبولوا الدم شاويه باتنيه تاع الصح. نعدل الاغلبية. هذا المخنز وين وصلتوا ربنا؟ وين وصلتونا يا زب؟ وين وصلتونا يا دين الرب؟ مشينا طلاو على الراس تاع بابك يا الرب، بهدلتوا بينا يا زبي دين الرب. ولينا يصبح وكي نقول لكم القبيل الرجالة يغيركم الحال، يغيركم الحال والله هازم. ها وكي نقول لكم القبائل الرجال يغيركم الحال، الشاويه كي نقول لكم القبائل الرجال يغيركم الحال، تقولوا هذاك بولحية ويسف الشاويه. مانيش نسف الشاويه انا، انني قلت القبائل الرجال والشاويه اغلبية مرخص. شتوا بعينيكم مدين الرب، شتوا بعينيكم، واحد مو قاعد يكذب عليكم اصاحبي، واحد مو قاعد يكذب عليكم. ها هي تصويره من باتنا، تصويره من باتنا، ها هي زب، ها كبر تصويره، ها كادر من باتنا، ها الرب كادر من باتنا، كادر من باتنا، هاي من عنابه. واش وليك الشعب هذا؟ واش بيه ربك؟ واش بيكم يا زبي؟ وليتوا تعبدوا العباد يا زبي. الناس تموت، تحيا بوتبون دين الرب، الناس تموت. ها هذه تصويره تاع اليوم في برج باجي مختار. الخبز ما كانش، الخبز ما كانش، الخبز ما كانش في برج بارجي نمي هذه ولا اسمها، الخبز ما كانش في بلاد مستقلة في 1962، الخبز ما كانش، وانتم تبوسوا في برج باجي مختار. الخبز ما كانش، الخبز ما كانش في برج باجي مختار. هاي التصويره تاع اليوم امام مخبزه، هاي تقول في سوريا. وتبون بعث 45 مليار دولار، يا 45 مليون دولار، سامحوني، مليون دولار لبشار الأسد. وخاوتنا في برج باجي مختار لا يجدون الخبز. مانيش قاعد نضحك يا خاوتي، حاجة ماشي تضحك، هذو اللي خرجوا في الوجوه تاع يضحكون، مانيش قاعد نضحك، حاجة ما تضحكش خلاص، حاجة تندب هذه، تندب بالقرداش، بالقرداش، بالحديد، تبدا من هنا وتجي هابط، العروق المخك تجبدو. خاوتنا يموتوا بلا خبز، خاوتنا في الصحراء يموتوا ما عندهمش الخبز. السيد في عنابه، السيد في وهران، في وهران la deuxième Paris، la deuxième Paris، قتلتونا برب la deuxième Paris. وهي دين الرب village في تونس هذيك، وهران قلبتوا ربها village في تونس. لو كان جات دنيا دنيا وهران هذيك راهي كيما اليابان يا زبي، راهي normalement طوكيو هذيك وهران، قلبتوها قزمتوها. شوفوا وهراني مسكين، وهراني مسكين دير اليوم راح شرا روبيني، شرا روبيني والروبيني ديال الماء كيما يقولوا، ها روبيني، وشرا زوز ريصان سلاطه وثلاث حبات طماطم. على بالكم بقداه؟ 170,000، 170,000 روبيني قد هك تعمى، وثلاث ريصان سلاطه، يا زوز ريصان سلاطه وثلاث حبات طماطم بالضبط، ثلاث حبات طماطم. صدق ولا تصدق، ها هو الفيديو. السلام عليكم. ها وجهي بينه normal، طيب شو يبان ولا الحبس انا لا غالب كلام. عندك هذا شو راح تاع جنان، زيد منه جريصان، هيك عندنا حبات طوماطيش، ثلاثة أربعة وزوج حبات توم. هيا قولي أنت شحال هادو، قولي شحال. قال لك تبون غادي نتقمش راسك مسكين يعيش غاية 50,000. عاود روح تكسب ممكن تجي سبالة، سبالة بطية شي حرة ولا حاجة. عندكم شحال؟ 120,000. هيا شادينا فهمنا، تاكلنا هذه الجزائر الجديدة شبيهة. هذا هذا 90,000. خايف بغيت هذا ما يقلبوش بلا بوا ربك يهدر. خايف؟ ها لا تنعزل، طلق عاد روح، طلق عاد. شفتوا؟ اشترى زوز ريصان سلاطه تاع القناين وثلاث حبات طماطم وروبيني، يخدم عليهم يومين 170,000، يخدم عليهم يومين. اقسم بالله نحكي مع واحد الاخ اليوم قد يدي شهرية تاعو، قد يدي شهرية تاعو مسكين، يعس في واحد l'école 1,700,000 خاوتي. في الجزائر الناس تدي في 1,700,000. على بالك 1,700,000 قداه؟ 1,700,000 هي 110 اورو في الشهر، 110 110 110 اورو، 110 اورو، فهمتوا؟ 110 اورو. هذا الفرد الجزائري وش يدي؟ ويقول لك يجيو نقوشه الطحانين، يقول لك تحية تبون. انا على بالي بلي الشعب الجزائري موش هو اللي يكتب في التعليقات يقول لك تحية تبون، هذا مجرد مرتزقة، مجرد الطحانين المرخص اللي يديو في 200,000 للنهار. ماكينة الكترونية راهي تكتب وخلاص. على بالنا بكلش. حنا وشيون نحبوا نرخصوكم، على خاطر انتم تشتيو اللي يرخصكم يا مطحن، تشتيو اللي يرخصكم. زوز ريصان سلاطه وثلاث حبات طماطم وروبيني صغير ب 170,000 شراهم السيد. وين؟ ماشي في طين زواطين في الصحراء، بل في وهران، في وهران، في قلب وهران اللي قلتوا لنا deuxième Paris، قتلتونا بها. انا نهار قالوا لي ب deuxième Paris، نهار رحت لها خلعت، انا قلت هذه بالك صح deuxième Paris، بالك deuxième Paris، وهي ما كان والو، كان والو. فيها وحده، فيها الساحة هذيك وين كان الاسد هذاك، وين كان الاسد هذيك، وخدمتها فرنسا هذيك خدمتها فرنسا، خلاتها كثر خير فرنسا. هذوك الباطيمات اللي ملاح في الجزائر، اللي في وهران ولا في العاصمة ولا في قسنطينه، كثر خير فرنسا. اما الباقي تشفش، ما كاين والو، كاين والو. جزائر رايبه مهترئه. المراة خرجت تعبد في الكادر مسكينه، تعبد تبكي للكادر وتقول له جيب لي ولدي، ياك انت هو ربي. قالت له انت هو، نركع لك ليك ونركع للربي، نركع للزوج، قالت له نركع للربي ونركع لك ليك يا تبون باش تجيب لي ولدي من تونس، راه في السجون التونسية. هناك المئات من الجزائريين في السجون التونسية تحت القضاء تاع التيس تاع العتروس المنتن الفايح هذاك الرئيس التونسي هذاك، المئات من الجزائريين. ويقول لك المروك عدو، المروك خاوتنا، ما عندهمش في السجون جزائريين زواوله، ما عندهمش. الزواوله تاع الصح راهم في تونس. والمراة بالفيديو، هاي المراة بالفيديو. سيد الرئيس، يا سيد الرئيس نحكي معاك، انا ام عاوز هرب، الله وجه ربي يجيب لي ولدي، انا نخاف حتى ندخل داري نلقى روحي وحدي، عاوز هرب، انا ام، ها انا ام، ها انا ام، انا ام، انا ركعت لك، انا ركعت لك، نركع ربي، نركع لك انت، عاوز هرب، انا ركعت لك، جيب لي ولدي، انا اللي قمت لك انت دايما، انا ركعت لك، ها نركع ربي من بعد انت جيب لي ولدي سمع بيا، جيب لي ولدي، انا كنت ندخل دار، انا عايشه وحدي، اولي مالي دار، عمري دار. الدرجة اللي وصلتوا لها يا جزائريين؟ شفتوا الدرجة اللي وصلتوا لها؟ شفتوا الدرجة اللي وصلتوا لها ولا ما شفتولهاش؟ واش مازلتوا تزيدوا تستناو؟ قولوا لي برك حبيتوا تزيدوا توصلوا وين، حبيتوا تزيدوا توصلوا برك قولوا لنا وين حبيتوا تزيدوا توصلوا. وازم الرخص اكثر من هكا، وين حبيتوا توصلوا؟ عدتوا تشوفوا الرخص وتشطحوا له. إذا عجبك الفيديو ما تنساش تدعم ولاد وبنات بلادك، وما تنساش دير لنا subscribe، like، commentaire، وتبارطاجي الفيديو مع الناس اللي عزاز عليك. هادشي راه يشجعنا باش نكملو وما نحبسوش. شكرا على المشاهدة.